السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله نكمل الكور بالنسبة للناس ديال ليكونومي، كيفاش أننا كنكالكيو لا ميت. هذه هي الحصة الأخيرة. علاش؟ لأن عندنا الحالة الأخرى وهي لا ديفلوبمون ليميت اللي تكون عندكم في الشابتر التالي. خاصنا نعرفو نحسبو الديفلوبمون ليميت، عاد نعرفو نشوفو كيفاش نحسبو لا ليميت. يعني الشابتر التالية في الماط هي الديفلوبمون ليميت اللي كتكون عندكم. إن شاء الله غادي نتطرقوا لها وغادي نشرحوها اكزاكتومون، غادي نخدمو شي اكزرسيس فيها. الوغ دابا نشوفو ريغل دو اوبريتور. شفنا الحصه اللي فايته لا ليميت كاركتيرستيك اللي كيكونوا عندنا، بحال ليميت ديال سينوس اكس على اكس كتساوي لنا واحد اكسيتيرا. الوغ شفنا قبل منها تيورم دو جوندارم، وشفنا بزاف د الحالات. الوغ الا كان عندنا بولينوم بلس لانفيني، الا كان عندنا جذر، الا كان عندنا صفر ولا صفر اكسيتيرا. الوغ هاد الحاله هادي لا ريغل دو اوبريتور كتخدم في بعض الحالات، ولكن هي اللي كتخدم في ليكزام. في ليكزام تخدموا 100% تقريبا بهذه، لانها كتسهل عليك الحساب. كيما كان داكشي صعيب كتسهلو عليك. الوغ نشوفوا الشروط فوقاش كنخدموها. كتكون عندنا اش دو اكس وهي الفونكسيون اللي كنبقاو خدامين عليها. نقولوا انها كتساوي اف دو اكس على اكس، صافي. يعني خاصها يكون فيها الكسر، يعني اف دو اكس على اكس يكون فيها الكسر، يكون فيه دو فونكسيون، فونكسيون فوق فونكسيون لتحت. هذا هو الشرط الاول. الشرط الثاني وهو ان لا ليميت ديال هذه، حيت نحسبوا الليميت ديال هذه اكس طون فيغ زيرو ديال اش دو اكس. غادي نحسبوا اول حاجه كنحسبوا في لا ليميت. اش كنحسبوا الايماج ديال الفونكسيون، صافي. هنا راه نومبر صافي، ابارتمون ا ابارتي ا. الوغ دابا شوف، تبع معايا. دابا حنايا غادي نعوضوا هاد هادي، غنعوضوها هنايا، غنعوضوا اش دو يعني غنعوضوا اف دو على جي دو الا لقينا هادو كنحسبوا غير الايماج. هاد الشروط فوقاش كنخدموا لي ريغل دو اوبيتال. الا لقينا 0 على 0 0 على 0 صافي، او لقينا لانفيني على لانفيني، لانفيني على لانفيني، عاد كنديروا هاد التيوري. راه الا لقينا واحد على صفر راه ما كنديروش هاد التيوري. هاد التيوري الشروط ديالها انها خاصها تكون فونكسيون على فونكسيون، والشرط الثاني حيت غنحسبوا الايماج خاصها تكون صفر على صفر ولا لانفيني على لانفيني. هادو هما الشروط فوقاش غنخدموا لا تيوري دو اوبيتال، صافي. الوغ دابا شنو كندير؟ يعني ان اش كيعني هذا؟ كيعني ان الليميت ديال اكس طون فيغ ياك ديال اف دو اكس على جي دو اكس اشنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا لا ليميت ديال اكس طون فيغ ديال اف دو اكس بريم، الاشتقاق ديال الفوق على الاشتقاق ديال التحت. شي سامبلومون كتسهل عليك الحساب. الوغ انت حسبتي خرجت لك فورم انديتيرميني صفر على صفر. شنو كدير؟ كدير الاشتقاق ديال هذا وعلى الاشتقاق ديال هذا، وكتعاود تعوض. الا لقيتيها كتساوي واحد صفر ليميت فيني، كتقول راه ليميت فيني صافي ساهله. لقيتيها عاوتاني صفر على صفر ولا كيعطي، كتعاود عاوتاني تيرم دو بيتا. هاد تيرم دو بيتا راه تقدر تعاودها حتى لان مره، تقدر تعاودها 6 7 8 د المرات، هي فونكسيون وحده. الوغ نديرو اكزومبل باش تفهم. شوف معايا اش قلنا في ديك الحصه فاتت. قلنا دوك لا ليميت الاعتياديين اللي خاصنا نكونوا حافظينهم. اكس طون فيغ زيرو هي قلناهم ديال سينوس اكس على اكس. قلنا ان هذه كتحفظ وانها كتساوي واحد، صافي. الوغ نفترضوا انك انت ما عارفهاش ما حافظهاش. الوغ نخدموا تيوريم دو اوبيتال. شوف واش بعدا الشروط. واش الشروط كاينين؟ اول شرط فونكسيون على فونكسيون كاينه. ها فونكسيون الاولى هي سينوس اكس، ها فونكسيون الجوجه هي اكس، يعني فونكسيون على فونكسيون. ها الشرط الاول تحقق. نشوفوا الشرط الثاني. الا عوضنا اكس، الا عوضنا هاد اكس بالزيرو، واش غتعطينا صفر على صفر ولا لانفيني على لانفيني، صافي. الوغ سينوس صفر شحال؟ سينوس زيرو الا عوضنا اكس بالزيرو، هنا كنعوضوا صافي ايماج ديال واحد فونكسيون. يلا سير سينوس زيرو شحال كتساوي؟ صفر، صافي. اكس الا عوضنا بالصفر صفر. ها الشرط الثاني تحقق، يعني فورم انديتيرميني 0 على 0، يعني تحققنا الشرط الثاني. دابا اش كنديرو حيت كتحقق؟ يعني انها كتساوي، لا ليميت ديال اكس طون فيغ 0 ديال اش؟ ديال سينوس اكس الاشتقاق ديالو على اشتقاق ديال اكس، صافي. يعني كتساوي لنا لا ليميت ديال اكس طون فيغ 0. شكون هو الاشتقاق ديال السينوس؟ هو الكوسينوس، يعني كوسينوس اكس مقسومه على الاشتقاق ديال اكس هو واحد. سي سامبل. يعني هنايا كوسينوس اكس على واحد هو كوسينوس اكس، صافي. كوس اكس، صافي. ها هو الكوس اكس، صافي. وكوس اكس حنا عوضنا اكس غنعوضوه بالصفر، صافي. يلا كوس زيرو شحال كتساوي؟ كوس زيرو كلشي عارف كوس زيرو انها كتساوي واحد. كوس صفر كتساوي واحد، صافي.
كوس زيرو كتساوي واحد، سينوس زيرو كتساوي صفر. صافي راه قلنا، راه هادشي ديال السينوس وهادشي ديال الكوسينوس تكون حافظينو. راه قلنا ان هكا كتكون الكوس، ها هي الكوس كتكون هنا في الواحد، يعني في الصفر كتكون هنا في الواحد، هنا بي سيغ دو، وهنا بي سيغ دو، وهنا موان بي سيغ دو. صافي يعني كدوز في الواحد. بالنسبه هذه بالنسبه للكوس، وبالنسبه للسينوس كتمر في هاد الزيرو هادي، هنا بي كدير ديكها وكدير موان بي. هذه هي السينوس. السينوس كيمر في الزيرو والكوس كيمر في الواحد، يعني في الصفر كتكون السينوس كتساوي صفر، يعني السينوس صفر كتساوي صفر، وفي الكوس صفر كتساوي لنا واحد. صافي هذا غير رابيلو صافي باش ما نتخلقوش. الوغ نتمنى انكم فهمتوا الشروط وكيفاش كنطبقوا. الوغ نعطيو اكزومبل اخر في دوك لا ليميت كاركتيرستيك اللي عطيتكم في المره اللي فايته. الوغ اكزومبل اشنو قلنا نكونوا حافظين، بحال ليميت ديال شي وحده بحال واحد ناقص كوس اكس على اكس او كاري. قلنا ان هذه خاصها تكون كتحفظ، قلنا انها كتساوي واحد على جوج، ياك بعدا اكس طونفير زيرو. صافي قلنا ان هذه كيكونوا محفوظين، ولكن حنايا في هاد ريغل دوبيتال نقولوا ان ما حافظينهاش، نطبقوا لا غولاسيون ديالنا. نشوف الا عوضنا هنا بالصفر، كوس صفر شحال كتساوي واحد، ياك بعدا يعني تعطينا واحد ناقص واحد حنا عوضنا اكس بالصفر، يعني كوس صفر كيساوي لنا واحد ناقص واحد هي صفر، هي فوق صفر. صافي لتحت غنعوضو صفر او كاري صفر. صافي شي الشرط الاول هو خاصها تكون فونكسيون على فونكسيون، هي فونكسيون على فونكسيون. الشرط الثاني وهي ان خاصها تكون عطاتنا صفر على صفر لانفيني على انفيني، ها هي عوضنا هنايا اكس بالصفر، كوس صفر واحد ناقص واحد صفر، وهنايا اكس صفر او كاري صفر. الوغ تحققنا كونديسيون جو. صافي دابا كنديرو الغولاسيون ديالنا. الوغ دابا شنو عندنا، يعني ان الليميت ديال اكس طونفير زيرو ديال هذا يعني كيساوي واحد ناقص كوس اكس الاشتقاق ديالو مقسومه على اكس او كاري الاشتقاق ديالو. الوغ الاشتقاق ديال واحد هو صفر، سي بيان. الاشتقاق ديال كوس اكس هو موان سينوس اكس. كوس اكس الاشتقاق ديالو كيساوي موان سينوس اكس. صافي ولكن حنا عندنا هنا ناقص، يعني عندنا هنا ناقص، يعني نضربو هنا في الناقص، يعني تعطينا سينوس اكس، يعني الفوق تعطينا سينوس اكس مقسومه الاشتقاق ديال هذا هو 2 اكس. صافي حيت ليميت اكس كيمشي لاش للصفر. صافي الوغ دابا نعوضو سينوس صفر شحال كتساوي سينوس صفر. سينوس صفر قلنا انها كتساوي لنا صفر مقسومه سينوس صفر شحال كتساوي سينوس صفر، كتساوي لنا صفر. وهذه يعني الا عوضنا تحت صفر في جوج صفر. ها هو دي عاوتاني خرجت لنا تيوريم دو اوبيتال المره الجاوجه مزيانه هذه. الوغ خرجت لنا تيوريم دو اوبيتال مره اخرى غنعاودوها عاوتاني. درناها المره الاولى خرجت لنا سينوس اكس على جوج اكس، عاوتاني عوضنا لقينا صفر على صفر، يعني تحقق الكونديسيون. نقدروا نعاودو تيوريم دو اوبيتال نعاودوها مره اخرى. يلا سير نعاودوها نشوف شحال تعطينا ليميت ديال اكس طونفير زيرو الفوق سينوس اكس نديرو له الاشتقاق مقسوم على جوج اكس نديرو له عاوتاني الاشتقاق. سي بيان. الوغ شحال يعطينا الليميت نتاع اكس طونفير زيرو. الوغ سينوس اكس الاشتقاق ديالو هو كوس اكس، لتحت الاشتقاق ديال جوج اكس هي جوج. الوغ دابا نعوضو. الوغ الا عوضنا كوس صفر كنعرفو ان كوس زيرو ايكال ان، يعني نعوضو هنايا ان، ولتحت كيبقى لنا جوج يعني ان سيغ دو. ها هي لقيناها كما قلنا انها كتساوي لنا 1 سور 2. سي بيان. نعاودو عاوتاني بشويه عليها. الوغ عطينا هذه هي فونكسيون، تحققنا كونديسيون ديالنا فونكسيون على فونكسيون، هي فونكسيون على فونكسيون. عوضنا درنا الايماج ديال فونكسيون عطاتنا صفر على صفر، سي تري بيان. عطاتنا فورم انديتيرميني، عطاتنا الشرط الثاني صفر على صفر. الا عطاتنا صفر على صفر ولا ندير لانفيني عاد كنطبقوا تيوم لوبيل. عطاتنا صفر على صفر دونك طبقناها، درنا الاشتقاق الفوق على الاشتقاق ديال التحت. عاود خرجت لنا سينوس اكس على جوج اكس، عوضنا شي عندنا فونكسيون على فونكسيون يعني تحقق الشرط. عاودنا لقينا صفر على صفر يعني تحقق الشرط الثاني، دونك عاوتاني درنا اشتقاق اخر عاوتاني تيوريم دو اوبيتال المره الجوجه. سينوس اكس درنا بريم الوغ عطاتنا كوس عوضنا واحد على جوج كما قلنا. راه هاد ريغل دو اوبيتال ولا تيوريم دو اوبيتال راه كنقدروا نديروها اكثر من 3 د المرات،
من 4 5 حتى لان مره. يعني في ليكزام راه ما يعطيهكش غير مره واحده، راه دير الاشتقاق المره الاولى والمره الجايه وتقدر ديرو حتى الثالثه. فهمتي؟ يعني ركز، يعني فين ما عطاتك درتي الشق الفوق والتحت وعطاتك واحد الفونكسيون عوضتي عاد عطاك ساعه على صفر لا فيني على فيني، عاود ثاني اشتق عاود ثاني حتى تعطيك النيت نومبر ولا اي حاجه بلوس لانفيني ولا اي حاجه كتكون ليميت فين. نورمال الوغ نتمنى لكم حد الموفق في الدراسه ديالكم، نتمنى انكم فهمتوا هذا الشيء. الوغ بحال اكزومبل، واحد اكزومبل بسيط. الوغ بحال قلتي هاد ليميت اعتياديه حتى هي كنكونوا حافظينها، بلس لانفيني كتكون بلس لانفيني ديال الين نتاع اكس على اكس كنقولوا انها كتساوي 0، هذه كتكون محفوظه. الوغ شنو كنديروا حنايا بكل سهوله؟ الوغ كنعوضوا هذه، نحيدوا هاد الصفر هذه. الوغ كنعوضوا هنايا هذه في بلس لانفيني اش كتعطينا؟ الين في بلس لانفيني تعطينا بلس لانفيني، والتحت شحال تعطينا بلس لانفيني، عطاتنا فورم انديتيرميني صافي. يعني عطاتنا بلس لانفيني على بلس لانفيني. كنشوف واش التيوريم دو اوبيتال الطب اشنو عندنا؟ فونكسيون على فونكسيون، هي فونكسيون على فونكسيون. تحققنا الشرط الاول. الشرط الثاني اما تعطينا صفر صفر لا لانفيني على لانفيني، هي عطاتنا لانفيني على لانفيني. دونك نقدروا نطبقوا التيوريم دو اوبيتال، يعني كتساوي لنا لا ليميت ديال اكس طون فيغ بلس لانفيني. الوغ اشتقاق ديال الين ديال اكس مقسوم على الاشتقاق ديال اكس. الوغ شحال كيساوي لنا الا جينا نشوفوا الاشتقاق ديال الين هو 1 على اكس والاشتقاق ديال اكس هو 1، يعني كتساوي لنا 1 على اكس. الوغ هنايا غنعوضوا الين حيت اكس كونفير بلس لانفيني، يعني 1 على بلس لانفيني صفر، ها حنا لقيناها كتساوي لنا زيرو. فهي بيان. الوغ هنايا حسبنا هنايا عطات 1 على بلس لانفيني صفر، عوضنا سي سامبلومون هي عطاتنا صفر. الوغ نتمنى لكم حد الموفق في الدراسه ديالكم، يعني انه الا عطاتك هنا صفر على صفر ولا لانفيني على لانفيني الوغ كتطبق هاد الغولاسيون صافي. سي سامبلومون نتلاقاو في كل جديد ان شاء الله.